شحال داير البيض اليوم؟ شحال؟ 28. 28. شحال كان ثاني؟ كان 30. ثلاث، نقص 2 دراهم. ريال. 2 ريال اللي نقصها الاخوان. دابا السلعة كتكون فيها وفيها، فيها ال moyen، فيها الغليظ، يعني راه كاينه الرقيقة تكون ناقصه في الثمن شويه. هاد l'emballage بغيت نسولك، عنده شي فرق ولا بحال بحال؟ هاد اللوان ديال هاد l'emballage بحال بحال. معقوده، يعني 28 ريال الاخوان بالنسبة للبيض. خير موجود، الله يبارك. واش هاد الشيء واش تاني؟ لا. لا لا. واشنو؟ تيم واحد السيد. عطي صحابو طاح ليه من الموتور. واحد تيم لي مسكين. اصحاب البيض طاح ليه من الموتور. بدا موجودة في ولادي عيشات. شحال هادي؟ نص كيلو دابا ولا شحال؟ لا، كيلو. هم؟ كيلو. وإلا مبيوعين. كيلو زبدة الاخوان شحال داير؟ 100 درهم. وبالنسبة للقنيات شحال دايرين؟ 12 كيلو، 13. 12، 13، هذوك تبان لي ميات. وبالنسبة اليوم راه كاين حتى الوزات. هم؟ هاد الوزه شحال دايرة؟ هذه 12. 12، 160 درهم. وهاد العتوقات كاينه 11، 100، كاينه 50 درهم. 11، 150 درهم. هادو فيوميين ياك؟ هذوك جوج كيلو. شحال دايرين هادو؟ 50 درهم. 50 درهم الواحد. وهاد العتوقات؟ هذوك فراج. فراج هادو عتوقات؟ لا. لا، فراج صاوب. تا هما فراج تا هادو. اوكي، شحال دايرين؟ 12. 12 100. وفين هما العتوقات؟ هما هادو. العتوقات. يلا الله يجيب لك التيسير.